سنسيرو طبيعي يا اختي من دارك. غتاخدي ليا اللفيته اللي هي اللفت، غتشديها وغادي تحكيها، غديريها فواحد الزليفه، غتزيدي عليها معلقه ديال سكينجبير، تكون معلقه غير صغيره، ومعلقه ديال سنيده. كتغطي كلشي اختي بواحد السلوفان وكتخليه تقريبا نهار كامل. المهم قديها من الصباح حتى الليل حتى تبي تنعسي، ومن بعد كتحيدي داك السلوفان وكتصفيها في الصفايه الرقيقه، وكتشربي هذاك العصير ديال اللفت. كيساعدك باش كيحيد لك هذيك الكحبه الخايبه، وكينفس لك الحنجره ديالك غزال. كنتمنى تجربوه. كتعرفوني بانني هاد البيريود مريضه، المهم كاع الوصفات اللي درت وعاونوني غادي نبارطاجيهم معكم باش ناخذوا رحمه ديال الوالدين ويستافدوا منها ناس اخرين. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، تخليو معكم لايك وشي تعليق زوين. بصحه وراحه.